الدائرة 7، شي قواسه مفقودين. الهواري وك وك كل شي فوت، الهواري وك وك كل شي فوت. رحاب هوب، رحاب هوب، سلام تا تو. شكون كان يقول مدريد غطنطن السيتي بثلاثة وميس بينالتي والكلب؟ كون عولنا على كون صبحنا فاطرين. واش كتفلى علينا؟ بين 3-0 و 4-0 فرق كبير. For sure. عقلتوا على الفيديو اللي درنا على العطاج فالفيردي؟ 157 الف vues. هضرنا على بزاف ديال النقاط، تعرضنا بزاف ديال الانتقادات. الخلاصه، ما تقربش لينا الفالفيردي. الاختيار ديال فيدي ما كانش عشوائي، هو الوحيد اللي تكون في احسن وسط في التاريخ. كروس، مودريتش وكازي، قدامك الطون، وراك راموس. انت الوحيد اللي كنشوف فيك leader ديال الفرقه. عطاش حربي ولكن الدماغ اللي تكون مع هادو ما غينساش انك كويري. خصو يتاكتيفا باش بالضغط. Pressure changes everything. Pressure. في الدفاع كاين بزاف ديال الملاحظات. هاد اللعب خليه للناس ديال ال deuxième classe. والله غيموت. جاب الله عندنا حيط اللور وكاين بارات. المبدا اللي غيخليك تشبه السيتي، المبدا اللي غيخليك تشبح السيتي وانت داخل ب équipe النص في ال bloc والنص عاد جا من ال bloc هو التركيز. سهيتي غتهز اللابو. شو اراوخو دار البارح للبارسا؟ ها هذا راه ماشي سها، هذا راه صمكها. ما تبقاش بابا دير بحالو، هذا كيدير les bêtises. علامات ال quart finale بدات كتبان. طب خدوني معاكم، خدوني معاكم، اخوكم الصغير وهتعلم والله.